Oui. اخويا مقبل وانت تعيط يا باينة يا خو، باينة الحكاية يا خو. العشية تكون كاينه ان شاء الله يا عشية، انا نجيب لكم يا خو، ما تكسرش راسك كاع يا. هاي صح صح. خويا ايمن، خويا السلام عليكم. دقيقة خويا، اسمحوا لي خوتي. اسمع يا خو، اسمع اسمع خويا. او اسمع يا خو، اسمع يا خو. Ça va خويا، الحساب هذاك يا خو اللي بقى بيناتنا كيفاش نديرو دوكا خويا؟ واش حساب صاحبي؟ خويا عيطت لك قلت لي دراهم موجودين في الدار خويا. راه نعم. واش لك صاحبي تجارة يعني؟ شوف خويا، طابله طابلتي يا اخي. هكا والسلعه بقات يا خويا، السلعة راهي فايده، انا نصح راس مالي خويا، عيطت لك في التليفون قلت راني جايك باش نديه. صح. صح، معليش غير نروحو دوكا عطيني اخو صبر عليا. لا خويا، انا سقيت لك دوكا خويا باش ندير راس مالي هكذا. طابله راهي ليك خويا، واش كاين فايده بصحتك هكذا. انا عطيني راس مالي جيت دوكا نبيع خويا، عندي شحال وانا نستنى فيك ما زيرتكش خويا، راني محتاج راس مالي دوكا جيت نديه. صح. معليش نروحو دوكا. يا نتكلوا على ربي مال. نجيب لك يا قنطار، نجيب لصاحبي باش يقام وش. يا انت يا خويا وقت شغالاتك يا خو، وين رحت يا خو؟ يا خو انا عيان شوية. يا خويا دخلنا في الصوال يا خو. يا اخو اروح عند السيد. وش بيك مع هذاك يا؟ يا ودي نحالي دراهم يا دراهم اللي بيناتنا يا خو. وكش نجيبو السلعة العشية يعني ما تكلم الناس يا خو، مريض يا السيد يا بوك شحال هم ديمونديني يا خو، نخرجوا من الغرقه. شحال على بالك شي. والحل ديال هذوك كيفاش يا خو؟ انا على بالك هات شو نروح انا. انا نمشي. انا مريض. لا اسمع يا اخو، والله عارف راني مشكل مع واحد. هاي شو نهضر. اسمع يا اخو، بلديه صارت مشكل واش يا اخو، احنا كنا جينا نخلصوا لكم السلعة اللي ديناها، فاهم؟ يا هذا ما فهمتش مد دراهمه يا، قال لك شريك وما على بالي. عزيز شوك شريكني يا اخو. ابا يبريد كان. وش بيك انت وش بك؟ والله يا العزيز يا اخو كان بيناتنا دراهم. نحاهم لي دار عليا. نحاهم لك دار عليك، دراهم تاع السلعة كيفاش؟ يا ابني هذوك هما يتعرفوا يا اخو. والله يا اخو هذا شريك يسالهم لك ولا كان شريك معاك ولا؟ يا ودي كنا نخدموا شوية حوايج تاع دراري كدايا. يا اخو هذا يصير معك بنيتو. بنيتو؟ دوك ندانو ماشي مشكل. شريك هذا عندك numéro تاعو؟ خويا. عطيلو ton numéro. ماركي صاحبي ماركي. اولي شحال روسات ما بين الدنيا كاع هضر بعقلك. خلاص دوك بان معايا. اتهلا اتهلا. اسمع يطلقوا قول له حنا دوك نبيعو لصاحبك فيسبوك ومنا شنو عرفت حتى رجلي تشوف. الو واش حبيبي، اسمع تا هو شريك ايمن السلعة هذيك فيسبوك منا اللي تهضرنا عليها. راني بلاصتي يا اخو، راني تما، روح روح تلقاني تما. هذا حتى ال réseau ما كاش، هذا جابنا هاد البلاصة. السلام عليكم. السلام عليكم. صاحبي حبيبي السلعة هذيك. انت شريك ايمن؟ انا عمي خويا. انا مال في يديها سلعه يا اخو، بصح ماشي كريديك على بالك. ما كاش كريدي، ما نهضروش كريدي. صوار دا كاين حبيبي. شو سلعه انا قبل خويا. شوف شو عندك ما تشوف، وريني السلعة. دراهم جبتو؟ كاين دراهم خويا، شوف شوطيون ولا كشعفشه ومن بعد صاحبي. فيلي كروسه فيلي كروسه فيلي كروسه. روح تلاقاو ليه. خلي لداخل. انا نخلي 100 حبه حبيبي، 100 مليون. هادو يا حسب برك بردوك دي حقك برك. هادو خليهم ترشقوا بهم. شكون جا ليه؟ نروحو نسهروا بهم. واش اللي كيف؟ انا سهلا. واش يا اخو؟ شريتوها؟ فاش شريناها؟ سيد خلاص كيتو. ايوا يجيو شوية وانا ندي فاير باش ندور سلعه. تشري عليا؟ انت كي سيد ندير دراهم انت جيت نعطيهم لك باش تشري عليا. واش راك حاب تدي؟ واش راك حاب تدي من الاخر؟ باي. باي. دوك تدي باي. باي. ايه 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 واش راك دير بيه؟ ايه. عليه.